هسه مع وجهه شلون ومكسور راسه ومتأثر. وين؟ بيا مستشفى؟ بيا مستشفى؟ حجي، خل نروح لسجاد، تاخرنا بيت ساعه. سيد، زوين بطنه ما ادري ايش بيه، بالحمام صار له ساعه، ما ادري ايش ماكل اليوم، ما ادري ايش. هو هذا زوين ياكل. هذا جاء. الحمد لله على السلامه. يمكن ما اقدر اروح. وين ما تروح صاحبك؟ انا سيد ما يقول لك. ماكل ماكل. هسه ناخذ لك علاج. ناخذ لك علاج، لا تقعد. لا تجيب الصيدلية. روحوا تعذروا لي منه حيل. ما يصير صاحبك. يعني لا، يروح يروح، ايش ماكل انت؟ ايش ماكل؟ هسه اخذ لك علاج، ما تفهم. لا، ما هيك باقة ورد. باقة ورد الله وشرفه. والله. احنا نروح لازم نتحبب بالسلامه، okay؟ انا اريد انزل عرسي. وبعد نروح نزورها من البيت. يلا، انا هاي تصرف. يعني هسه ضروري. ايش ماكل يعني؟